مرحبا بكم في حلقه اخرى على مأكولات الشوارع. الحلقه ديال اليوم كاينه في مدينه غوانجو، غادي نمشيو وغادي نديروا جوله اللي غادي نجربوا فيها شويه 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 من كل مطعم. والضيف والضيف ديالنا غادي يكون هو شادي نشوار ان شاء الله. سلام لا. ايوا الحلقه ديال اليوم ان شاء الله غادي نمشيو، كاينين شي شوارع اللي كنتنانا تاج شادي من شينيانغ باش يكتشفهم، انا اللي في غوانجو ما اكتشفتهمش. غادي نمشيو ان شاء الله، غادي نشوفوا هاد المطاعم هادو شنو اللي كيخليهم يكونوا يونيك وكيتعتبروا انهم مطاعم صغار، ولكن كيبانوا لي انه الناس كثار بزاف فيهم. غادي نمشيو ان شاء الله وغادي نجربوهم واحد بواحد باذن الله. هيا بنا هيا بنا. دابا غادي نكون في المطعم الاول. هنا عندهم بزاف ديال الاختيارات، هادو هما الرجلين ديال الخنزير، الكرات ديال البقري، وكدير لك نوغوس كي بحال قلتي بغيتيهم مثلا باللحم ديال الخنزير، بغيتيهم بالرجلين ديال الخنزير، بغيتي الحوت، بغيتي القشره ديال الحوت اللي بغيتي. دابا غادي ندير الاوردر ديالي وغادي نمشي عند ديك الشارفه نشوف ان شاء الله واش غادي تقاد لي الامور ديالي. جري يومي دابا واش يا واش ايش قال؟ قلت لها اريد هذا، قالت لي انا ايضا اريد سوي وده دابا غادي نجربوا ان شاء الله. ودي ربي السلام دار الخيرات. الرائحه لا تساعد، بسم الله. اخي يا برودز جربها في الصين حق الله العظيم. انا واحد بس، انا وايوب واحد، فلهذا السبب انا ما حجرب. اوكي؟ كم زي حلوه يا اخي، ما تسوي كذا، سوي له حلوه وحطها. واو بطرون كيشوف فيها، نقول زعما زوينه زوينه. هذا شكلنا المجنون اللي في الحاره. كرات ديال السمك ولكن ما فيهم حتى شي حاجه كتدلنا، والحوت خايبين ما فيهم لا مذاق وفيهم الريحه ديال الفزوريه، يعني المذاق خايب بزاف بزاف. نورمالمون هاد الاعشاب خص يكونوا مالحين، سواء تصايب بالطريقه ديال سيتشوان، ولكن والو ما فيهم لا مذاق لا، كتحس انه بحال قلتها خضره طيبه في الماء. النودلز حتى هما قاصحين، ما كتحسش انه النودلز شابعين الماء معاه، حطوهم ويجبدوهم. خارجه منهم الريحه ديال السفه ديالنا حنا ديال المغرب الا كانت بايته، ولكن ماشي السفه بالدجاج، غير ديك السفه عاديه اللي كنديروا مثلا في العراسات بسكر كلاصي وكاوكاو. يعني التقييم ديالي هذه الوجبه الاولى غادي يكون 1 على 10. حيده ودي غاية. دابا ديال هذه الوجبه 15 ريال. دابا غادي نمشيو لواحد الوجهه اللي حتى هي مطعم صغير كما كتشوفوا. دابا هي كاين في الوجهه المقابله ديال داك المطعم اللي بحال جربنا. غادي ندخلوا ان شاء الله، عنده العديد من المشروبات، ولكن غادي نحاول ان شاء الله نجرب واحد المشروب اللي غادي يكون في شكل عاوتاني. هيا اوكي سوري اتس فاين. هيا بنا هذا المطعم هذا. جا لنا واحد البنت قالت لنا ودي راه حنا دابا سدينا، يعني هيا نذهب الى مطعم اخر ان شاء الله نشوفوا الا عندهم شي حاجه اخرى مع هادو صافي سدو. الناس اللي كيصحابوا واش كندير حلقات في الصين، لا راه كنديروا معنا غير في زكا غير فكادير. اش كد ان شاء الله هاد الزرم ينزكا لنا غنكون. يلا العيالات يلا تيبغارين، ولد رقيه جاب حاجه نقيه. اغلبيه ديال هاد الماركت هذا غير ديال العيالات، ما عندهمش الرجال بزاف، ما كاين غير تيبغارين العيالات صافي. كتجي كتختار مثلا دوك الموديل اللي بغيتي ولا شي حاجه، وكتختار اما الا بغيتي غير انت تلبس، ولا كتختار الا بغيتي مثلا تحل المحل ديالك بشي قند ولا شي حاجه كدير عندهم الكوموند. هكا داير البلان ديال انزكان ديالنا حنا. غادي نجي دابا لواحد المطعم عاوتاني ان شاء الله، غادي نشوفوا ان شاء الله واش نيت هاد النودلز ولا هاد المأكولات اللي عندهم تستحق التقييم. هيا بوخديو غامبي غامبي خلينا نطلب زي هذا. كياكلوها هما كفطور، ولكن غادي ناكلها ان شاء الله دابا انا غير باش نجربها في هذا المطعم نشوف كي دايره. وقالت لك اودي واش بغيتيهم باللحم ديال الخنزير ولا اللحم ديال البقري ولا البيض، قلت لها راه غادي نديروها بالبيض. اولع، لازم كالتشر، ولع لازم تحطه في فمك، حطه في فمك، حطه في فمك، حطه في... ايوه اشفط يا اخي اشفط. لا شو اسمه؟ 那个姜饼浆 姜饼浆 اذا عرفت وانا عرفت. 你是用这个
是用这个当拿走在这吃。 طبعا اوكي مكسة هذا الابيض اللي ما ادري ايش هو كانه طحين مع نشا 来中国干什么活？ صويا صوص وهذا زيتون فلفل اسود هذا جيش ما جيروما 宝宝， لوبا مو جدا جماعة هذا حقنا اللي فيه بيض ايوه كيف كذا واحدة بيض واحدة جنبال يعني ام التسليك ليه ليه جيش يو 啊有。 زيت او ماي جاد زيت لا لا جا جودة. فلفل تاكل فلفل كويس؟ يس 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 انا ما باكل بس احط كذا عشان التصوير يطلع اسود والله 这个也是辣椒。 جيبها لا جيبها صويا صوص صح؟ حاول جيات يا حط لك حطت صويا صوص واو هذا لو عندي في البيت بيكفيني 7 سنوات 在这里吃。 في المطعم الصيني ديما خاصة إلا كان ديال النودلز ولا ديال هذا النوع هذا كيكون عندك في الطبلة ديالك هذه لاصوص ديال الفلفلة حارة ولكن حلوة وكتكون هذه اللي كتكون لاصوص ديال الحرور حتى هي عاد عندك الصويا كتجي وكتزيد لراسك براسك. اوكي لازم نحرك يا يلا بسم الله حلو كريب صيني دابا غادي نديرو التتمه لداكشي اللي بدا شادي غادي تخلط كل شيء هو الاول باش تجبد داك لتحت يطلع للفوق باش لي صوص كاملهم يكون فيهم واحد التجانس هما بحال هكا بسم الله. عندك ثلاثه الاختيارات اما كتزيد البيض اما كتزيد الخنزير اما كتزيد البقري صافي. انا مسكتها بالعافيه الحمد لله نورمالمون كناكلها غير بالصويا بوحدها حيت هكاك هي الطريقه باش كتكل على الناس ديال الكوانجو ولكن شادي قال لها زيدي الحروب وزادتني جوج انواع ديال الحروب وزادت زيت العود الحاجه اللي عطاتها انه كان التجانس ديال هاد الحوايج كتحس انه كاين الحروب كاينه الملوحيه وكاينه حتى الحلاوه في واحد لاصوص الماء ديال الصويا اللي كاينه شويه يعني كتحس انه بزاف ديال النكهات في نفس الوقت. بسم الله اخر دغمه التقييم ديالي هذه غادي يكون 6 على 10. 啊对。 الثمن ديال هذه الوجبه 7 يوان. دابا غادي نمشيو لواحد المطعم اخر اللي كيعتبر مطعم الرقم 3 تجربه فيه تختلف عن اي مطعم ديال لا كلاص ولا ديال العواصر هنا في لاشين. علاش؟ لانه تعيش التجربه في ديك الكره ديال جوزات الهند. الا شفتوا هنا مثلا هادو هما كاع دوك القراعي اللي شربوا منهم الناس عندهم بزاف ديال الاختيارات. عندهم مثلا جوزات الهند بالدوريان عندهم جوزات الهند بداك العشب الاحمر عندهم جوزات الهند بالباندان والعماره انت كتختار ديك الساعه العماره اللي بغيتي. غادي نختار اشهر وحده عندهم في هذا المحل اللي كنشوفها في التصاور عندهم كاملين. ها هي كاينه هنا في كبيره يعني هذه هي البيست سيرين ديالهم اللي هي جوزات الهند جيلي الحليب. هيا بنا طبعا واش هي انت لا ايغا ها هي شديناها والعروسه جات ومرحبا باللي جابها. قاعدين عشان يحط المروح علينا شي طبعا جاب الفرفاره. الله. حق الله الا بحالها كاين في مراكش صح. تقريبا اليوم غادي تكون شي 37 درجه. بسم الله فيه الريحه ديال الكوك خارجه 180. هذا جوز هند حقيقي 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 في داخل الجوز اللي عندها اوه العماره كتعمر بشي حوايج اخرين وكيكون فيها البارتي هذه دايره بحال قلتي شي كاوكاو مقرمل. تسمع وجرب الكوك ولكن طرق صغار وكيكون مقلي واخيلا. دابا غادي نجربوا باذن الله. كتحل هذه المعلقه بسم الله كيزلق في حقك كتسمع ديك داك الرايب اللي كتدخل كتلقاه في المحلبه في الحلاوه غاديين بحال في نفس النيفو شويه. فيها هاد الجلوفه اللي ما عرفت ديالاش دايرين بحال قلتي النودلز نيت ولكن ما عرفت ديالاش واقيلا يكونوا ديال الكوك. بسم الله مهرهره دايره بحال الفلون في التهرهيره ديالها. بسم الله كان ودي الصراحه اجرب معاه لانه شكله حلو لكن شفته في بدايه الفيلم سوى كذا معليش والله لو زوجتي معليش كيف حلوه. كم تقييمك؟ 8.5. واو 8 ما جربش هذا الكوك هذا جرب غير هذا الاريا. والله انا ما بحب الاشياء اللي كذا الرخويات مع ديال الصيف. بسم الله اوه حلو جميله حليب وجوز هند مهرهره حلوه. هذا اتوقع لانه الحليب بعد ما غلوه رموه كذا سووا متخدم وانا في حياتي ما بشرب حليب ابيض ولا كثير بس حلو يعني كذا. تبعت مره واحده على بالي هيك اجربها على بالي شواطئ بالي اوكي يعني يمكن 5 4 اكثر من كذا. كم سعره؟
28 كواي، بس لو يكسرها ويعطينا الجوز الهند هذا اللي برا ناكله كذا قشقش قرقشه اتوقع حيطلع حلو. والله انا كنت اتوقع جولاتي الاكل خايس فيها واشياء زي كذا، بس ما شاء الله اليوم اكتشفنا ليفل اخر يعني حضيض. طبعا ومن شي كريمه. مرحبا بكم في المحل ديالي، مطعم ديالي انا. ما اسم المطعم؟ جوزات الهند بالحب. اتوقع حليب اطفال. اي الحليب ديال الدراري الصغار. الله لا يعطيهم عافيه. ايش هذا؟ واه حلو. اوه دير بحال هكا وكتجر، كتحس براسك بحاله في بالي ولا في بالي، ولكن انت ما مبالي ما بالالي. بسم الله. ما حلوش بزاف، بحال انت كتاكل خيزو ولا شي حاجه بحال هكا عادي جدا. يلا بسم الله. الثمن ديال هذه الوجبه هو 23 يوان. الان غنمشيو ثاني ان شاء الله لمطعم اخر. واحد بطبيعه الحال شادي جا عندنا هو من المدينه ديالو للمدينه ديالي، خصنا نديو ونوريو شي حوايج اللي ما كاينينش عنده، يعني من مورا ما سالينا غير اكل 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 اكل. غادي نمشيو ان شاء الله نشوفوا واحد المعلمه اللي كتعتبر هي معلمه ديال الناس ديال بودا، وهي من اشهر المعالم اللي كاينه في غوانجو. وديك الساعه ان شاء الله غادي نكملوا الجوله ديالنا. السلام عليكم. هذا معبد بودي كيجيو الناس وكيصليو الصلوات ديالهم، كتصلي اما في ديك البلاصه ولا كتجي كتصلي هنا بحال هاد السيده هادي دابا اللي كتصلي هنا. يعني عندك جوج الاختيارات، اما لداخل اما على برا. فاش كتجي هاد المعبد كتجي وكتشعل ديك الشمعه ديالك وكتحطها تما وكدير الصلاه ديالك بحال هاد السيده هذا. دابا هي دابا كي بحال هكا كتشطح على قبل تيك توك ديالهم، ما كاينه الزوماكس او الداغوان. دابا غادي نجربوا داك غازل البنات اللي كيقول لي. المهم ديك الصوفه اللي كتلقى قدام المدارس هنا حنا في المغرب هو عباره على ماكينه روبو، كتختار داك الشكل اللي بغيتي وكتختار داك غازل البنات اللي بغيتي، وديك لا ماشين كتقادو لك وبطبيعه الحال كتاكلوا. دابا غادي نشوفوا التجربه كي دايره كامله. هنا كتلقى بزاف ديال الاختيارات وبزاف ديال الاشكال، بغيتي وريضات، بغيتي قليبات، بغيتي قنينات، بغيتي فريبات، كتختار داك الشيء اللي بغيتي والماشين غادي تقادو لك بوحدو. دابا غادي نختاروا ان شاء الله قليب ازرق، وكتخرج لك البيمنت. بغيتي مثلا الي باي ولا ويتشات، كتكليكي على الويتشات بحال هكا وكتخلص بطبيعه الحال. اين فوا كتخلص كتبدا ديك لا ماشين. هذا هو غازل البنات ديالنا، كيخرج لك بهذا الشكل هذا وكيكون زرق. بحال ديال المغرب، الفرق كاين غير في التجربه وكاين في الروبو. شادي جرب من بعد فمك. التقييم عندك، انا مالي دخل. التقييم عندي غادي يكون 7. لا التقييم الصراحه كطعم كذا غزل بنات يمكن 3 من 10، لكن كفانكشن كذا والتجربه جهاز قوي جدا، يعني طلع مش بس بيرفكت، جميل جميله. خلينا الحين نروح على مطعم اخر ونشوف ايش نشوف ايش. المهم يلا. هذه طريقه ديال شادي نشوان في اكل غازل البنات في الصين، سهله. كدير ليها هكا كدير ليها هكا كدير ليها هكا. دابا غادي نجربوا ان شاء الله ديك فاكهه اللوتوس ونشوفوا المذاق ديالها كي داير. غناخذوا هذه كتشد هذه بحال هكا وكتفرقعها، من مره كتخرج هذه الحبه الكبيره عاوتاني كتحل عاوتاني هذه الحبه بحال هكا، وفاش كتحلها كتلقى عاوتاني حبه بحال هذه وكتحل عاوتاني هذه الحبه باش تلقى واحد الجدر صغيور. هذا الجدر الصغير هذا هو اللي كيتكال. بسم الله. التمره كامله باش تاكل داك المقفل داخل ديالها. العذاب هادو ريقي الخير هاد الديسير. ليتس جو. 对我，你可以切一个。你去那里行，طبعا可以。 ايش هذه فاكهه الشفرجل. والله هذه فاكهه ما ادري ايش هي، انت اللي بتجرب اشياء بس. لا اوكي يلا. دابا غادي نكونوا في الوجهه الاخيره ديالنا ان شاء الله. ليتس جو. واي اي 这个在上这，对对对，还有这个2个可以。2个。 هذه غادي تكون هي اغلى وجبه في النهار ديالنا كامل. 10 كواي. طلبنا طلبين، واحد ربيان مع تمر مع ما ادري كيف مسوينه، انا التفاصيل هذه مو مهمه. اوكي. واحد كيكه المحار او البحار، واحد منهم. هو واحد منهم ربيان وواحد منهم محار. فنبدا في اتوقع هذا الربيان لانه فيه اورنج شويه. حسنا. كيف تمر وربيان؟ الله اعلم. غمس بلا الصوص. الصوص حاره ولكن حلوه في نفس الوقت. يلا. بسم الله. بسم الله. شخصيا عجبتني. حلو. بس وين التمر؟ الله اعلم. اقطع شوي عشان نتاكد.
اتوقع انه شو اسمه فرمين حاطين تمر حاطين روبيان وسو هيك خلطوه مع بعض خلاط من ما ادري ايش. داروا قلة الكفته بحال الكفته. ايوه زي كفته هذيك كفته روبيان مع تمر مع غمس. بسم الله. هذا شو اسمه صوص مش كاتشب ترى كذا هو صوص ديال الحراره حلوه. سويت توس اوكي توس. هو التمر المستخدمين التمر الاحمر تشاينيز تمر فعشان كذا انه سويت في سويت في سويت ما ادري طعمه ايش. كيكون جاف حنا ديالنا كيكون الرطب ديالهم هما جاف بزاف مع كيشربوه مع الماء. التقييم ديالي هذه غادي يكون 6 على 10. ما في تقييم بعد تقييمه. دابا غادي ندوزو للكعكه ديال الطحالب. طحالب ايش؟ ماشي الطحالب المحار. ايوه دابا غادي ندوزو للكعكه ديال اسمها كيكه المحار. ما سووا كيك مضبوط عشان يسووا كيك تبع محار. تحمس عاوتاني. حجرب بدون تغميس عشان ناخذ الطعم يعني. نجربوا بلا تغماس كما قال. بسم الله. سمك مفروم. الكفته ديال ذاك المحار صافي كتحس بالمحار مقلي. هذا باهي هذا بايخ. طعم سمك مقلي. ما فيهش العطريه بزاف، ما فيهش التوابل. ايه كتحس انه خفيف ديري. عشان كذا حلو. بسم الله بسم الله. هذا هو حلو. عجبني انا هذا. صح. بسم الله بسم الله. بسم الله بسم الله عافية توس عافية توس. الله. التقييم ديالي لكعكه الطحالب. ماشي الطحالب كعكه المحار. محار ايه. كعكه المحار. حبار. طحالب الحبار المحار الجفار الخشب. التقييم ديالي غادي يكون 7.5. هذه عجبتك انت عطيها تقييم 3 من 10. الله اكبر. والله انا كنت اتوقع اني انا جربت اسوأ شيء وابيخ شيء بس اليوم انت رفعت الليفل ما شاء الله. اللهم بارك. قدر شيء قدر. الله لما يجي يصور معي فيديو رحنا صورنا شاورما لما جابني يصور معاه وداني قسى ان شاء الله غادي نخلي لكم القناه ديال شادي الا بغيتي الحياه في الصين كطالب كشخص هكا غادي تلقى بزاف ديال الحوايج ان شاء الله اللي كيتعتبر هو افضل شخص عربي في الصين. الصراحه صح يعني بس اوكي. والى هنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم ما عجبكم لا تنسوا تعطونا لايك تشتركوا القناه وكلنا ومشى وكلينا ومشى وسلم لمو. نحبكم بزاف بزاف بزاف. الى اللقاء. تكش انا جوافه ايوه. تعجل ما حاكل والله انت تاكل بالله. انا ما باكل جوافه. كل جوافه دايره بحال الشفرجل ديالنا حنا في المغرب. جوافه بريه صينيه اتوقع يعني. الى اللقاء نشوفكم في فيديو قادم باذن الله. سلام عليكم.